الشعب العراقي مسودن، ها ها. والسيستاني شبيه؟ ما حد يقدر يزوره، ها ها. سكر باب شبيه؟ ها ها. ياخذ الخمس منهم، ها ها. ايش قد رب. هاي قصتك نسويها جراج. شلونك اسامي حبيب قلبي تغريد؟ والله سامر نسويها جراج، انا اوقف بالجراج والقران انت ما لك شغل، انت بس افتح لي البيبان ما قصدك. ابو هاي الصورة سويتها هسه. سامر لا ياخذون مساطحه سيجها. السلام عليكم، رجعنا واحد. وياكم. انت ما صورت. دقة باحة باحة هنا، وين هي؟ هاي ها؟ واحد سويتها. رايح ليه؟ عقارب الموت. شباب احلفكم براس سامر تكبيس و share. وشنو؟ شك قلهم مش وقت تنشر، قلهم وشقيت نصين. من نكمل غير؟ هي ادري ايش وقت، يعني مسافة ايش قد الطريق؟ ما ادري. من ابو عبد يوصل. شلونك؟ انا بخير. يلا شباب share والتكبيس، share والتكبيس. شنو هذا؟ group ايش بيك؟ على سناب، يا سناب على واتساب هذا دق رسايل. يلا يلا شباب share والتكبيس. سامر ما دام جوعتكم اي سؤال يصير سامر لا تخبلوني يا ولد، رحمه لوالديكم. كل ساعة واحد سائلني، لا حد يخبرني. شو وقت ينزل حلقة جديدة؟ ان شاء الله بعد اسبوع يا ولد. بالزايد بالزايد بعد اسبوع، وبالقليل فد بعد. اي يراد لنا عقارب بقد ليلي. شايف هذول اللي يطلعوهم يكتون من الطبقات مال البيض اللي ينكتل اي خرب. هو ناخذ لنا غمده نقول له مشكورين الله وديك. السلام عليكم. وعليكم السلام. سامر احبك، احبوك سامر. يا بعد قلبي وشلاوي ونياطه التي تقطعت. سامر احبك بس رد حنو الله يخليك. بس والله حرت. سامر يريد، انا اريد. ضاجع. اي والله ضاجع. مال هسه واحد يروح تدرون وين؟ يهج بقاع خضار.